هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. شكرا لكم على les abonnés اللي جاو جداد واللي تبعوني في كل المواقع، تيك توك، الانستغرام وسناب شات وحتى هنايا وزاني في قنواتي الاخرين. يعطيكم الصحة، فرحتوني ديما. شكرا لكم بزاف بزاف. واللي مازال ما اشتركش في هذه القناة ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم اللي تعم الفائدة. واهلا وسهلا فيكم في قناتي الطبخ. حبيت نشارك معاكم هاد la tarte، le cake هذايا تاع فانيلا. عجبني هاد الموديل وبنينه بزاف، وحبيت نشارك معاكم هاد الفيديو الصغير. وثاني نسقسي على les abonnés تاوعي، يعطيكم الصحة على كل المتابعة. والتاني اللي حابة تعرف كيفاش عقبت العيد ورمضان et tout، راني درت فيديوهات راح تلقاو الرابط في صندوق الوصف، وتابعوني تاني في الانستغرام. راني ندير ثاني تماك فيديوهات ننزلها كل يوم، وفي سناب شات والتيك توك لمحبين يتبعوني. مرحبا بكم، ومرحبا بكم ثاني في كل قنوات التوعية. يعطيكم الصحة. وحبيت نسقسي عليكم، جبتكم الحلو كيما هذا le cake تاع فانيلا. انا ذوقتها ما شاء الله ما شاء الله على الذوق تاعها. لقيت غير هذه، كنت حابة نشري الشوكولا بصح لقيت هذه وقلت غير نشريها. وليت للدار وبديت نصور، قطعتها مع la famille تاعي وكلينا بصحتنا كما راكم تشوفوا هنايا. قطعتها ودرت في les assiettes هكذا وال jus، يعني الذوق تاعها فانيلا رائع جدا. والله عجبتني. في الاول قلت بالك ما تعجبنيش، بصح كي ذوقتها هبال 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 الذوق تاعها. essentiel راني بارطاجيتها معكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. Voilà، نتمنى تعجبكم هاد la vidéo، و ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وشكرا على التعليقات، راني نرد عليهم وراني نشوف التعليقات تاعكم. كل شيء يعطيكم الصحة. قولوا لي رايكم في الكيك تاع فانيلا، est-ce que نعرف نخير ولا لا. ما تنساوش like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo، ومرحبا بكم في قناة. نتمنى تعجبكم، نتمنى تكونوا كامل بخير، وشكرا على المتابعة. نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. Bye، à la prochaine vidéo.